واش هذا هو احسن PC portable تقدر تشريه كتلميذ او استاذ؟ نقدم لكم HP ProBook 640 G2 بمعالج i5 6 génération، 16 جيجا في la RAM DDR4 و stockage 512 جيجا بايت من صنف ال SSD الغني عن التعريف. وهاد ثلاثة ديال المميزات الا تجمعوا في حاسوب واحد كيعطيوكم اداء سريع وتجاوب اسرع مع البرامج اللي كتخدموا بهم، وكيمكنكم ديروا بزاف ديال المهام في وقت واحد. يجيكم ايضا بشاشة HD+ 14 pouces للقراءة بوضوح، مشاهده الدروس او لتعلم مهارة جديدة في وقت الفراغ ديالك، وبلا ما نساو ال charge اللي كيديك اكثر من 3 ديال السوايع. وزيادة على هذا الحاسوب الرائع وحصريا عند حمزة تيك، كنهديوكم مع 4 ديال les accessoires مجانية اللي كيزيدوا من الانتاجية وكيسهلوا عليكم القراية او الخدمة ديالكم. بداو باول اكسسوار اللي هو imprimante Canon couleur 3 في 1 اللي كتسكاني، كدير فوتوكوبي وكت imprimer لكم الوثائق اللي كتحتاجوها بحال الفروض، التمارين او الواجبات المنزلية. ثاني اكسسوار هو souris sans fil اللي كتهنيكم من مشكل تراكم الخيوط وكتمكنكم تخدموا الحاسوب في اي مكان وبراحه تامة. ثالث اكسسوار اللي هو cartable انيقه نقلوا بها الحاسوب لاي بلاصة بغيتو، سواء المدرسة، المقهى او الى غير ذلك. واخيرا disque dur 500 جيجا بايت externe HDD لمساحة اضافية او لتخزين الملفات المهمة ديالكم. وهذا الشيء كامل غير ب 3199 درهم، وال livraison متوفر لجميع انحاء المملكة. اذا هذا هو احسن حاسوب واحسن عرض للطلبة والاساتذه. باش تستافدوا من هذا العرض واصلوا معنا في الواتساب ولا عبر ال website ديالنا hamzatek.ma.